لزوم النظافه. ده ايه يا ولاد؟ ده عصير شربات؟ ده شربات بتاع الافراح؟ ممكن. ده ايه يا حبيبتي؟ الله، لا حلوه البتاعه دي، حلو. بقى محتاره والله العظيم عين بقيه الحاجات فين. بس يلا منكم نتعلم. حبه البركه. لا لا انا عارفاه، هو ده اللي بيخش المعده بينفش كده، عارفينه اللي بينفش في المعده ده عشان تخسي. ولا فيش فايده والله، بناخدها وما فيش فايده. بس مش عارفه اسمه الصراحه. ده على ما اعتقد يا ولاد برطمان لسان عصفور. لا مكتوب رايس. لا الانجليزي اللي احنا اتعلمناه ما يروحش ببلاش. ده رز بس مختلف عن الرز بتاعنا كتير يعني. ممكن يكون بسمتي. ايوه هو البسمتي. بس اللي غيظني كده وفقعني ان هما كل شويه يحطوا حبه بحبه. ما تحط الكيس مره واحده، خلينا نخلص. حلو العمود ده، عارفاه بحط فيه بكره المناديل. كان عندي واحد بس الحمد لله دلوقتي بحط البكره على المسمار كده متعلق على المطبخ. ده ايه يا حبيبتي؟ يا حلاوه يا ولاد على التكنولوجيا. دي بيضه كندر. لا عرفتها، دي فواحه. يعني انا هفضل جاهله كده طول عمري.